السلام عليكم حبيباتي، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غنشارك معكم التقديه اللي خديت من الكارفور، وكذلك غادي نشارك معكم بعض الحويجات اللي خديتها من اكسيون. غنشارك معكم بزاف ديال الحويجات اللي زوينين بزاف. ما نطولش عليكم اكثر من هكا، وبقاو معايا لنهاية الفيديو ونبداو على بركة الله. فاول حاجة غادي نشارك معكم، خديت هاد l'essuie-tout ديال الكارفور، الماركة ديال الكارفور. انا دائما تناخذ المنتوجات ديال الكارفور. خديت كذلك هاد le produit ديال التنظيف ديال القوادس حاشاكم، تيكون بهذا الشكل هذا. وكذلك خديت هاد ال Vanish ديال ماركة الكارفور، خديت كذلك هاد المعطر ديال الحمامات، خديت هاد المنظف ديال les chaussures، خديت كذلك هاد المسحوق ديال الغسيل ديال التصبين اللي تيكون داك التصبين ديال اليد ال manuel. خديت كذلك هاد المنظف هذا اولا هذا ديال le lave-vaisselle ديال غسيل الماعن ديال le lave-vaisselle. هاد الماركة، هاد المرة عفوا، خديت هاد الماركة. هو عادة انا تناخذ اللي تيكون سائل، الماركة ديال الكارفور نيت، mais هذا اللي تنوريكم هذا راه ديال ماركة Super U. راه كانت سالا ليا ديال الكارفور فاضطريت انني ناخذ هذا، mais راه ديال الكارفور راه بحال تيكون بهذا الشكل هذا، تيكون بحال هكا. انا عادة تناخذ ديال الكارفور، ولكن هاد المرة حيت لقيتهم زادوا في السعر ديالو بزاف، فتقريبا كان نفس السعر ديال واحد الماركة اللي معروفة، فاضطريت انني نبدلو وخديت الماركة ديال سان، راه حتى هي ماركة معروفة بزاف. خديت كذلك هاد les mouchoirs هادو، هاد la boîte ديال les mouchoirs هادو كانوا طالبينهم لولدي في المدرسة، فخديت la boîte وخديت داك les mouchoirs ديال الجيب. خديت كذلك هاد ال papier hygiénique، كان واحد العرض زوين بزاف، تناخدو 20 تيكون 12 gratuit. خديت هاد les gants alimentaires اللي وريتكم قبل، خديت هاد la brosse ديال السنان، تناخد هاد الماركة هادي زوينة بزاف للناس اللي عندهم مشاكل في السنان ديالهم ولا اللي عندهم الاسنان ديالهم حساسة نوعا ما، هاد الماركة زوينة بزاف. خديت كذلك هاد الشميعات ديال عيد ميلاد، كنت لقيتهم وكان السعر ديالهم رخيص ما غاليش بزاف فخديتهم، لحقاش شي مرة ملي تنحتاجهم ما تلقاهمش. كنت خديت هاد les feutres هادو ديال اللي تيكونوا خصيصا للناس اللي ولادهم في المدرسة. هاد ال feutre هذا الاول اللي وريتكم ما تيطلقش l'encre، ما تيطلقش المداد، وهذا دابا اللي تنوريكم تنكتبوا فيه مباشرة على الحويجات ديال الدراري، يعني هذا خاص بال textile، ما تيوقع له حتى شي حاجة، ما تيزولش، سهل و pratique في الاستعمال. وخديت مع هاد les rubans هادو اللي تيكونوا تنلصقوهم بالحداده وكاو. دائما انا تنبغي داكشي ديال الدخول المدرسي اولا داكشي اللي تنحتاجوه للوليدات يكون دائما عندي بزايد، فخديت هاد المواد هادي اللي تتشوفوا معايا. وكنت خديت كذلك هاد القوالب هادو ديال les glaçons اللي تيجيو على هاد الشكل، اللي تيجيو بهاد الشكل هذا على شكل ال fraise. كنت خديت جوج، انا تنستعملهم بزاف باش تنحضر. دابا نوريكم علاش تنستعملهم، غير المهم انا لقيتهم بواحد السعر اللي رخيص وخديتهم. وكما قلت لكم ان شاء الله راه في الفيديوهات المقبلة غادي نقول لكم شنو تنستعمل، علاش تنستعملهم وشنو تندير بهم. فكنت لقيتهم في الكارفور هاد المرة بسعر رخيص كما قلت لكم، فخديت جوج، وكانوا الناس بقاو غير جوج اللي بهذا الشكل هذا. وخديت كذلك بالنسبة للتقديه les produits alimentaires، كنت خديت هاد الطحين la marque ديال فرونسين، خديت 3. خديت كذلك هاد البيض ديال الماركة الكارفور ديال la marque blanche. كنت خديت كذلك الحليب الماركة ديال الكارفور، خديت كذلك العصير ديال الكارفور نفس الشيء الماركة ديال الكارفور. انا راه تناخذ بزاف la marque الكارفور. خديت le vinaigre blanc، خديت هاد les sirops هادو الماركة ديال الكارفور، كان واحد العرض زوين بزاف، يعني الاول تنشريوه بثمنه الاصلي، الثاني تيكون بنص الثمن. خديت الزيت ديال المائدة الماركة la marque blanche، انا مجرباها بصراحة زوينة. خديت زيت الزيتون هاد الماركة ديال المغرب، هاد المنتوج المغربي فلقيتو وخديتو. كنت خديت كذلك هاد ال vermicelle هادي اللي تتكون بهذا الشكل هذا، انا بصراحة اول مرة غادي نجربها، غادي نشوف كي غتكون. خديت السكسو ديال داري، خديت ال vermicelle اولا الشعرية الماركة ديال السامية. خديت كذلك هاد المواد هادي، خديت الحمص، خديت العدس، هاد الماركة هادي ديال تركيا. خديت الزيتون اللي تيكون مقطع على شكل الشرائح، خديت ال concentré ديال les tomates، مطيشه ديال الحك، خديت واحد جوج ديال المهم خديت هادو اللي شفتو معايا. خديت الزيتون، خديت الطون، الماركة ديال الكارفور. خديت هاد la sauce tomate هادي، وخديت كذلك القهوة ديالتي اللي تناخذها ديما وديما تنوريها لكم. خديت شوية ديال البرقوق، هاد الماركة هادي اللي شفتو معايا. كنت خديت كذلك السكر، خديت السكر ديال les morceaux، خديت السكر سنيده، خديت جوج، خديت هاد الماركة هادي وخديت الماركة ديال الكارفور، خديت جوج ديال الباكيات. وخديت كذلك يا البنات هاد النوتيلا، خديت قريعه صغيره، خديت ال flan ديال الكارفور، وخديت هاد الكاكاو، بودره الكاكاو. اول مرة غادي ناخذ هاد الشكلاط هذا، اول مرة غادي نستعمل هاد الماركه، غادي نجربها وغادي نشوف. خديت الخميره الكيماويه، خديت نسكويك، خديت الملحه، خديت التحميره، كان خاصني هادشي هذا كنتسالى ليا. وخديت كذلك هاد ال confiture هذا يا البنات ديال la marque blanche ديال المشماش. عرفتوا يا البنات راه رخيص ولكن راه خطير بالنسبة للحلويات والكيكات وهذا، تنزوقوا به، تنستعملوه بزاف في الحلويات، راه زوين بزاف يا البنات. عرفتوا راه رخيص mais راه واعر، واخا يعني رخيص راه انا تصدمت في النتيجة ديالته، فدائما تنستعملوه ودائما تناخذوه وتنصحكم به يا البنات، راه زوين بزاف هذا ديال la marque blanche. كنت خديت des madeleines ديال الدراري الصغار، خديت ال pain au lait، خديت الخبز، خديت هذا الخبز هذا ديال les apéros، هذا ديال الريجيم ماركة الكارفور. وبالنسبة للوليدات الصغار كنت خديت هاد العصائر، انا راه وريتهم لكم بزاف، الا تلاحظوا في الفيديوهات ديالي راه تناخذهم بزاف. بالنسبة للدراري الصغار راهم عمليين وزوينين. كنت لقيتهم دايرين واحد العرض على هاد ال yaourt à boire، هاد ال Petit Filou، واحد العرض اللي زوين بزاف يا البنات واعر. الاولى تناخذوها بثمنها الاصلي، والعلبه الثانية تناخذوها بنص الثمن، يعني كان واحد السعر اللي ما يمكنش من كان واحد العرض اللي ما يمكنش من يعني ما نستغلوش اولا ما ناخذوش. شفتوا الشكل ديالهم زوين و pratique بالنسبة للدراري الصغار، تيعجبوا بزاف الوليدات الصغار. كذلك هاد الدانونات هادي، دانونات ديال الكبار وديال الصغار، يعني ديك التقديه اللي تندير في الاول ديال كل شهر، كل واحد على حسب الاحتياجات ديالو وعلى حسب الرغبة ديالو. انا خديت هاد المجموعة ديال الدانونات، خديت كذلك هاد ال surimi اللي تيكون râpé، خديت الزبدة، هاد المرة خديت هاد la grande هاد ال format familial، خديت هاد الزبدة هادي يعني خديت واحد جوج نويعات اخرين ديال الزبده، خديت هاد ال fromage en tranches الماركة ديال الكارفور، خديت هاد l'emmental râpé la marque blanche، خديت الشيدار، خديت ال fromage de chèvre، خديت المهم موتزاريلا، la crème fraîche كيري، La Vache qui rit، chevreau. المهم هاد المنتوجات هادي اللي تناخذوها ديال الحليب اللي كنت شاركتها معكم في اكثر من فيديو وفي اكثر من تقديه. وكنت خديت كذلك هاد الحاجة اللي غادي نوريكم، انا مرة مرة تناخذ هادشي، هاد السلطة اليونانية هادي تزاتزيكي، وخديت كذلك الحمص، بصراحة زوينين بزاف، انا مرة مرة تناخذهم من الكارفور. وكنت خديت هاد الزليفات هادو، انا راه déjà هضره لكم على هاد الموضوع هذا وعلى هاد العرض ديال الكارفور. فهاد المرة كنت خديت اخر حاجة كانوا بقاو لي هاد الزليفات اللي ما خديتهمش في هاد العرض، فملي جمعت les vignettes ديالهم خديتهم هاد المره. وفعلا سبحان الله العظيم النهار فاش تقديت كان اخر نهار لهاد l'offre هذا ولا هادشي هذا اللي كانوا دايرين، فكنت خديت جوج ديال الزليفات. فان شاء الله المرة الجاية الا كانوا دايرين شي عروض اخرى ولا دايرين شي حويجات اخرى راه غادي نشاركها معكم. والحاجة الثانية دابا اللي غادي نوريكم الحويجات اللي خديت من اكسيون. خديت هاد la cloche هادي اللي تنغطيو بها الطباصل اولا تنغطيو بها المواد الغذائيه. انا normalement كنت باغا وحده كبيرة، ولكن هادو اللي لقيت اللي تيكونوا بهذا الشكل هذا فخديت وحده. خديت كذلك من اكسيون هاد ال film alimentaire، papier aluminium، دوك les sacs de congélation، les sacs poubelle حاشاكم. المهم هاد الحويجات هادي انا راه دائما تناخذها من اكسيون، surtout هاد المرة اكسيون كانت في نفس البلاصة اللي كان فيها الكارفور، فقلت يعني نستغل الفرصة وندوز لاكسيون ونشري هاد الحويجات هادو اللي تتشوفوا معايا عفوا، اولا اللي شفتوا معايا دابا اللي تنوريكم. وكنت لقيت هاد les plateaux هادو اللي غتشوفوا معايا ديال الدراري الصغار، زوينين بزاف، السعر ديالهم ما كانش غالي بزاف يا البنات، فخديتهم. خديت هاد les plateaux هادو وخديت واحد الطبسيل، كل واحد على حسب الاحتياجات ديالو. وخديت كذلك هاد كلهم ديال الدراري الصغار. كما تتعرفوا الوليدات الصغار تيبغيو هاد lave-vaisselle ديالهم اولا تيبغيو هاد الماعن ديالهم تكون خاصة بهم. هادشي هذا تيساعدهم انهم ياكلوا معنا في الطبلة ويكملوا le repas ديالهم، surtout ان السعر كان مناسب، ما كانوش غاليين. والحاجة الاخيرة اللي غادي نشارك معكم اللي خديتها من اكسيون، خديت هاد المعطرات هادي، هاد الزيوت هادي اللي تتجي على هاد الشكل هذا. فعلا يا البنات زوينة بزاف. كنت خديت ثلاثة ديال الريحات، l'eucalyptus، la lavande وال sandalwood. هادو اللي تنديروهم في تتكون تحتهم واحد الشمعه. انا غادي نوريكم فاش تنديروهم هاد اللعيبة هادي، فاش تنستعملوهم، ما عرفتش شنو تيسميوها. المهم هادي كما تتشوفوا، سمحوا لي راني ما نظفتهاش لحقاش كنت عاد نستعملها، غير المهم بغيت نوريها لكم في الفيديو دام جات في الفيديو. وكذلك غادي نقول لكم الطريقة كي كنستعملوا هاد المعطرات. راه ما تنجيوش ونديروها مباشرة فوق هاد اللعيبة هادي، non، راه خاصكم تضيفوا واحد شوية د الماء، واحد المعلقة هكاك، عاد تضيفوا واحد القطيرات ديال هاد المعطرات بهذا الشكل هذا. داك المعطر اولا داك الزيت ما تيتحرقش، لحقاش هما هاد الزيوت ملي تتحرق تتعطي واحد الريحة اللي خايبه. فانتم ضروري اولا ضروري ما تستعملوهم مع الماء بهذا الشكل هذا. طول ما الشميعه شاعله تتبقى تعطي واحد الريحة زوينة، هاد المعطرات تتعطي ريحه زوينة. وان شاء الله راه في الفيديوهات المقبلة غادي نوريكم كي ديروا تستعملوهم باش تفهموا مزيان شنو بغيت نقول لكم وتفهموني مزيان. وحاجه اخرى، هاد الرويحات اللي خديت كانت زوينة وغادي نمشي لاكسيون باش ناخذهم مرة اخرى. هما la lavande وال sandalwood ريحتهم كانت زوينة بزاف، mais بصراحة l'eucalyptus ما كانتش زوينه، ما كانتش كما كنت متوقعه، ما كانتش بحال الاخرين، فما غاديش نزيد منها، غادي نزيد غير دوك الاخرين وغادي نشوف الرويحه الثانية. فانا كما قلت لكم l'eucalyptus ما تنصحكمش بها، ريحتها ما زويناش بزاف وما ما قوياش بزاف. هادشي اللي كنت خديت من اكسيون. وكنت خديت هاد الخضيره هادي، اخر حاجة غادي نوريكم، كنت خديت هاد الخضيره هادي من الكارفور. كنت خديت غير واحد شويه، عادة انا الخضرة راه تناخذها من Le Grand Frais، mais كنت محتاجه لبعض الخضيره فديبانيت هادي بهاد الخضيره هادي ديال الكارفور، يعني خديت غير شوية شوية من الحاجة. سمحوا لي على الفوضى اللي تتشوفوا، الا شفتوا شي فوضى ولا شي حاجة سمحوا لي، فانا راه عاد دخلت من التقديه فتنصور لكم دغيا قبل ما نرد كل حاجة لبلاصتها. وحاجه اخرى ان شاء الله راه مرة اخرى غادي ندير معكم الطريقة ديال الاحتفاظ بالخضر، الطريقة الصحيحة يا البنات. واخا انا راني دايرها معكم فيديو مقبل، mais راه غادي نعاودها لكم مرة اخرى. غير الحاجة اللي تنقول لكم اولا تنصحكم بها يا البنات، ما تبقاوش تغسلوا الخضرة قبل ما تدخلوها للثلاجه، غسلوها حتى تبغيو تستعملوها عاد غسلوها. فمني تنغسلوها تتولي فيها واحد الرطوبة وتتخسر لينا دغيا دغيا، تتخسر ودغيا تتفسد. فانا ما تنصحكمش انكم تغسلوها، غير تبقاو تغلفوا هاد الخضرة كما تتشوفوا معايا بحال الفلفله، القرعه، المكوار، خيزو، تنغلفوهم film alimentaire. وانا هادشي هذا راه هضره لكم عليه شحال هادي، فيديو سابق غادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. فانا هنايا راني غلفت الخضرة ديالتي وحطيتها في هاد les paniers هادو ديال الثلاجه. وان شاء الله كما قلت لكم راه المرة الجاية غادي نهضر لكم مزيان على الطريقة ديال الاحتفاظ بالخضره باش ما تخسرش لكم. غادي ندخل الخضرة الثلاجة، فانا داكشي اللي خصو يدخل الثلاجة داكشي ديال الفرماج ودانون، المهم كاع داكشي اللي تيدخل الثلاجة انا راني دخلته déjà، دخلته باش ما يخسرش ليا. وداكشي اللي ما تيحتاجش للثلاجه اولا ديك التقديه اللي ما تحتاجش للثلاجه راه غادي نوريكم. انا راه غير خليتها غير في الكوزينة بحال هذا الشكل هذا كما تتشوفوا معايا، حتى لا غد ليه ان شاء الله راه عاد غادي نستفى وغنرد كل حاجة بلاصتها. لحقاش بصراحة راني عييت بزاف النهار كله وانا على برا، ومني دخلت صورت الفيديو فكنت عييت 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 بزاف يا البنات بواحد الطريقة ما تصوروش اولا لواحد الدرجة ما تصوروش. فخليت هادشي كله بحال هكا اللي ما يحتاجش للثلاجه، قلت حتى النهار حتى ثاني نهار ان شاء الله عاد غنرد كل حاجة لبلاصتها. هذا ما يخص الفيديو ديال اليوم، شكرا بزاف على المشاهدة والى اللقاء.